واش الخوت، الفيديو ديال اليوم غنعاود لكم واحد القصة طرات ليا انا. غنحاول ما نطولش عليكم. المفاد ديال هذه القصة ان حتى شي واحد منكم ساكن في المغرب، كنركز ساكن في المغرب، ما يطراش ليه ال plan اللي طرا ليا انا وما يتقولوش، فهمتي؟ انا طرات لي تجربه غلطت فيها، تصيدت فيها، غنعاود لكم نتوما باش نتوما، فهمتي، حتى واحد ما يتقول ويتفادى هاد المشاكل كاملين. كيف ما تشوف ال miniature، البنك ديال CIH، البنك ديال CIH. واحد المرة كنسمع بنادم بنك CIH زوين، gratuit، ما فيه لا اقتطاعات لا والو، غتمشي غتحل فيه compte ديالك، صافي بخير، ما كاين حتى شي حاجه. مشيت، هادشي نيت اللي درت. واحد المرة دازو لي فلوس في ال compte، من موراها شديت ديك الفلوس، استهلكت منهم شي لعيبات. المهم بقيت كنخسر منهم، نخسر منهم، بقات في ال compte شي تقريبا شي 100 درهم. من موراها مشيت خديت عاوتاني شي لعيبات، بهاديك 100 درهم بقات شي 20 درهم بحال هكا. دازت 3 ايام من مورا ما بقات هذيك 20 درهم، جاني message في النمرة ديالي، كنت دايراني في التليفون، حيت بديك النمرة كنت مصايب.